السلام عليكم البنات في بنة زمان. مادام رانا في ايام عيد الاضحى المبارك جيت نشارك معكم طريقة تحضير الشواء على الفحم. بهذه المناسبة نقول لكم عيدكم مبروك، كل عام وانتم بخير، ربي يعيدوا علينا بالصحة والهنا والبركة. هنا بديت ننظف اللحم، نحي منه هذوك الزوائد كاملين والشحمة اللي ما نحتاجهمش، على خاطر هذو راهم قاسيين وما يتمضغوش مليح. كما راكم تشوفوا انا راح ننظفه كامل. هذه هي القطعة الاولى اللي بديت بها، وراح نعطيكم السر اللي يخليه ايضا يجيني طري وبنين. كما راكم تشوفوا هنا راني قطعت القطعة مربعات صغيرة متساوية. نزيدو نروحوا للقطعة الثانية، نزيدو نحيو لها هذيك الزوائد كما خدمت في المرة الاولى، ونكمل الكمية تاعي كامل بنفس الطريقة هكذا. نزيد نقطعو مربعات، دوك نتبلوه. هذه تتبيله يا البنات تعطيه نكهه رائعه وما نكثروش بزاف. عندي نصف مغرف صغيره فلفل احمر حلو، زدت له شويه فلفل كحل وشويه ملح، ما نكثروش، ومن بعد نزيدو نملحوه في المشوى. هذا هو السر اللي قلت لكم عليه، هي مغرف زيت الزيتون اللي راح تعطيه طراوه جدا رائعه ونكهه ويجيني بنين بزاف. نخلطوا كامل هذه المكونات مع بعض، نغطيتها بورق الطهي ونخليوها تريح على الاقل ساعه ولا ساعتين، يعني حسب الوقت اللي عندكم. نحطوه بجيه ولا نحطوه في الثلاجه، انا راح نستعمله يعني نخليه شويه برك. دوك نروحوا للشحمه. انا عندي الشحمه تاعي راهي رقيقه، ما نقدرش نستعملها على فرد، لازم لي نثنيها هكذا. نحلها كما راكم تشوفوا ونقطعها. دوك نبدا ندور فيها زوج دورات ولا، ونبدا نقطعوها ايضا بقطع صغيره وتكون متساويه. الشحمه يا البنات راح تعطيه ذوق رائع وتخليه طري وما يجينيش ناشف هكذا كما راكم تشوفوا. هذه راهي قطعه مليحه، ماهيش راح تذوب في المشوى، على خاطر كون نديرو على قطعه واحده عم بالي يذوب في الطول. دوك نروحو نركبوهم في الاعواد تاعي. هذو اعواد الشواء، يعني انا تاعي راهم قدم استعملتهم وما تحرقوش، واللي راهم مشاوهم جدد ديروهم بيتوهم في الماء ليله كامله، غدوه مسحوهم بداو خدموا. انا درت قطعه تاع لحم وقطعه تاع شحم حتى نكمل الكميه تاعي كامل هكذا كما راكم تشوفوا. وفي نفس الوقت رحت شعلت المشوى ودرت الفحم. هذه هي المشوى تاعي، راني حطيتهم هنا يعني بعد ما كملت الكميه كامله كما راكم تشوفوا. يا البنات خرجت واحد الريحه فوق تاع اللحم، فوق الفحم روعه، ومع تحلى كي تكون العيله متجمعه. هذا هو الشواء تاعي بعد ما وجد، والشكل النهائي. انا قدمته مع سلطه تاع الكرنب البنفسجي مع طماطم وخيار. شوفوا لي كيفاه خرج طري، يعني تقدري تقسميه بكل سهوله وما يلزقش في سنيك وما يموش قاسي، مع السر تاع زيت الزيتون اللي زاد له طراوه على طراوه. انا قدمته ايضا مع الهريسه اللي خدمتها في الدار والخبز، وخرج متبل وطري روعه. اذا وصلتوا لهنا في الفيديو نشكركم بزاف على المتابعه، نتمنى تكون عجبتكم الوصفه واستفدتوا منها، واذا جربتوها قولوا لي رايكم في التعليقات. مره اخرى نقول لكم عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. متنساوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش يوصلكم كل جديد. نشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.